بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. للأسف يا جماعة، ناس كتير أوي بتلوم كهربا على ضياعه الانفرادة وضياع ضربة الجزاء. لكن هو ضياعه في الانفرادة وضياعه في ضربة الجزاء مش مشكلته. مبقاش أنا كمدرب شايف إن إمكانياته أقل من إمكانياته في السابق، وأنا راكنه أصلا، يعني اعتراف مني. تمام. لا أنا بلعبه في الدوري ولا بلعبه مثلا في ماتشات تانية عشان أعمله تهيئة عشان خاطر الماتش الكبير ده، ولا أنا في الماتش التقيل دوت يعني سبته على الدكة. يعني رضا سليم مثلا، رغم ان مفيش مبرر هو لسه لغايه دلوقتي ما بينزلش، انما ماشي. رضا سليم ما كانش بيلعب قبل كده، وما نعرفش انت ما بتلعبوش ليه، لانك انت المدرب وليك جميع الحقيه لاختيار فرقتك. لكن ما تجيش دلوقتي على كهربا وتطلع وسام اللي في توب فورم، وتنزل كهربا اللي انت بتظلمه قدام ضغط جماهيري وماتش عالي. فدي حاجه غريبه جدا يا جماعه.